بعد ما خادر. نلبس هاي حتى قاعد براحتي تريق. شكرا على الدعم، ربي يرزقكم. شنو هي؟ شوفين الغرفة؟ يا غرفة لا شوفك، هو راح اقعد بالغرفة اتريق. يقولوا لي زنيبة تفتح بث بغرفة النوم. هي يا غرفة نوم؟ انا مفرقة بين الحوش وبين غرفة النوم. هي ناكل بيها، نسوي شانك بيها، هي عادي، ما عنده غرفة نوم. غرفة نوم وعازلة وحدي. تعالوا شوفوا هذا من يتنوع عنه. ما مصبوبة القاع هاي، ما مصبوبة. شبيك ما صابته؟ السلام عليكم. لا يحشر راسك بالباب، وبعد من يطلعك منين اشوف لحدات هسه؟ راسك يحشر بالباب. يلا bye bye. bye bye. يلا اخدر يا معود، اخدر يبو. سحقت البزونة ما ادري، قامت تصيح اخترعت منها. كان ما تحترق جبتي. يلا اذا احترقت نجيب من البلاط غيرها. شوفوا يما، وخر عن الطريق لا تنشوين، وخر شوني لا يتبدى يزلق الشاي عليك. يبا وخري. من اخذ جبنتي؟ نعل على هلا اخذ جبنتي. هسه حطيت لكم جبن كومه. ها تشلب صديق؟ يلا والله تشلب ماخذ جبنتي. شوف والله شلون. وين اخذ جبنتي الكلب؟ هو وين راح؟ الكلب ماخذ جبنتي. شوفوا والله هسه شتريقاني. راح اروح لبغداد وراي طريق. هسه شتريقاني اذا الكلب ماكل جبنتي. يلا انا بقى بس باكي 30. اشتريت ب2000. اي شلون ب2000؟ ب2.5 اشتريت اجبان. وين هي؟ مثلثات ذاك ما اريد مثلثات. ذاك اللي المثلثات. هذا الكلب ماكو جبنه بحلقه. وين الجبنه اخذها؟ يعني انت شفتيه من اخذ الجبنه وغلستي. كاش قد خبيثه. لا ما يقدر يفتح هناك. ما يقدر. مشيشين نجيب له قلم اخوط بيه. مشيشين. ما بيك حيل؟ الحالة الأسود اللي جبتيه إياه. أول ما جبتيه إياه. يلا تعال تريقن وياي. هسه جيشن طفوها. طفوها عليك يا زنيبه، طفوها. طفوها عليك يا زنيبه، طفوها. طفوها عليك يا زنيبه، طفوها. يبو طفوها عليك يا زنيبه، طفوها. بيش بيش بيش. شيني هالضيم هذا؟ بشت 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 بشت. بشت ولا تمشي ولا تقلها بشت ولا تمشي عنك. تكفخها على حلقة وما توخر. ما يمشي. من ياكل وياي؟ رندة تاكلين وياي رندة؟ ما اقدر اكل، انا صرت طريقة اليوم. ياي. عادي الخليج وين؟ نعم. عادي؟ لا. شلون اجي اكل؟ تعالي اكلي فين حتى طبون. بش. بش. هات. ترى هناك بالمسبح هناك ما يصير اكلي. ناكل لازم بملابسنا بس البنات. ها. أكلي. أخذ. هي صديقتي عمتها أول مرة تروح. ها. هاش. هي يجون المسبح ورانا. لا تتعاركن، كل وحدة مالتها. هاش. خطية حطي لها جبنة شوية، لقيتها حطيها صمام جبنة فساكين هي لا خطية. أنا ذني شكلي ما أحب ألبس هاي. يلا راح اروح انا لبغداد انا. بيش الساعة؟ ما ظل وقت. بس. بس الساعة 2 العصر. العصر ارجع. نعرف. احنا من المسبح نرجع وخر عني الموبايل وليش؟ ها ها هاك. خطية طنها. يا تتعاركن كل وحدة مالتها. يا بنات، راح اسد، راح اروح ابدل، اطلع. انا شاي. تريد شاي؟ لازم تسوين. اخذي، يلا. تردين اجيب لو اشيله؟ تجيب. راح اروح ابدل بنات. تعال شيل الجبنة. لا، انا اشيلها. يلا بنات، عندي شغل، راح اروح. اي وحدة تريد اعلان، تريد اصعد حسابها، راح اسد. شو اسوي بالكاميرا؟ انا ابغى وشه اي غير مرة امسحها. اي وحدة تريد اعلان، تريد اصعد حسابها، رقم تليفوني 07801619548. راح اسد البث وافتح الخط. يلا bye bye. اي وحدة عندها اعلان، تريد اعرض لها ملابس، تريد اصعد وياها بالبيت، حسابها ناصي وتريد اصعده، يلا بنات.